كندي كلاسيفيكيشن هو عبارة عن تصنيف يسهل لنا تصنيف أسنان، تصنيف بيشنتية حسب الحالة مالتهم، وبسهولة نقدر ننقلهم من مكاننا. إذا مثلا الحالة مالتهم كانت صعبة عايز نسوي لها، ممكن نوديه لأي طبيب بالعالم ممكن أن يفهم كلامنا ويفهم التشخيص مالتنا للبيشنت ويسوي له بسرعة بارشيال أو أي تريتمنت أخرى. فكيدي كلاسيفيكيشن عبارة عن عملية تسهيل وتبسيط. شلون احنا سوينا ترمينولوجي عبارة عن اختصار لكلام كثير في كلام قصير. مثلا نقدر نقول هيباتايتس، بدل ما نقول يعني inflammation of the liver نقول هيباتايتس. فكيدي كلاسيفيكيشن عبارة عن تسهيل للتشخيص وتبسيطه، وعلى مود ليصير عندنا اختلافات ما بين اللغات وتصير بصعوبة معرفة التشخيص إذا اختلفت اللغة. هسه عندنا 4 كلاسات. كلاس 1 اللي هو طبعا هذا التصنيف يعتمد على مبدأ مهم جدا، اللي هو عندنا شلون كم نضرب مثال مثل بالضبط كرة القدم. عندنا الماخذ المرتبة الأولى هو اللي ياخذ الكيس، هو دائما أفضل فريق، فيكون المرتبة الثانية هو بعده، والمرتبة الثالثة أقل، والمرتبة الرابعة أقل واحد. وهاي المرتبة الرابعة لو قلنا المرتبة الأولى من الأحسن المرتبة الأولى، وهكذا. إذا جينا قارنا إما نفضل المرتبة الثالثة والمرتبة الرابعة أو المرتبة الثالثة، منهم فاضل إما نختار المرتبة الثالثة. إذا جينا نفاضل ما بين المرتبة الثانية والمرتبة الأولى، إما نعطي أفضلية للمرتبة الثانية. إذا فاضلنا ما بين المرتبة الأولى والثالثة أولى، ثانية والرابعة ثانية، وهكذا. هسه الكلاس 1 أهم ميزة بي هي هاي. أهم ميزة بالكلاس 1 هي شنو؟ هو bilateral denture area. يعني شنو bilateral denture area؟ يعني فراغ واسع باتجاه posteriorly باتجاهين. bilateral أهم ميزة bilateral يعني باتجاهين من جهتين الرايت والليفت. يعني تكون ما عندي ولا سن باتجاه الخلف، تكون الأسنان الموجودة بهذا حلق البيشنت بس الأماميات أو للأمام بالنسبة للأسنان المقلوعات أو الموجودات. واضح؟ الأبسنت. فهاي المكان إذا كان من جهتين، هسه فلنفرض لو كان أكو سن هنا، لا أكو سن هنا، شنو حيكسر للقاعدة؟ لأن القاعدة تقول ماكو أي سن posteriorly. القاعدة تقول free end extension، فراغ مطلق باتجاه الخلف، ماكو اي سن. لو سن واحد يكسر القاعدة. واضح؟ هسه نكمل. هسه لو كان هذا الفراغ من جهتين شو يكون؟ كلاس 1 يعني بايلاترال. اما اذا كان الفراغ من جهة واحدة شو يكون؟ هذا كلاس 2. ليش؟ لان كلاس 2 القاعدة مالته يكون فري اند اكستنشن، ماكو اي سن، جهة واحدة يونيلاترال، وتكون الأسنان البقية أمام المنطقة ما بيها أسنان. أما الكلاس 3، الكلاس 3 ميزته بأنه فراغ بين سنين. ما كان ذاك الفراغ، فراغ بيكون من سن واحد مفقود، من 10 سنون، أي فراغ. قد يكون من فلنفرض من 14 سن، يعني هاي كلهم ما عندي فقط السكن مولر هنا والسكن مولر هنا، او الثيرد مولر هنا والثيرد مولر هنا. يقول الكل يعتبر هذا فراغ واحد بين سنين، يعتبر هذا شنو كله؟ كلاس 3. يقدر يكون فراغ من 5 سنين او 4 سنين او فرق سن واحد، فراغ مع سن واحد يعتبر كلاس 3. كلاس 3 هو فراغ بين سنين، هذا كلاس 3. كلاس 4، كلاس 4 شنو ميزته؟ هو اقل كلاس، وهذا الكلاس بقاعدتين، لازم القاعدتين الشرطين يتحققن والا ما يعتبر هذا كلاس 4. كلاس 4 الشرط الاهم 2 سنترال انسايزر ماكو. شوفوا هنا عندي 2 سنترال انسايزر، عفوا 2 سنترال انسايزر هنا مفقودات. والقاعدة الثانية الشرط الثاني بيكون فقط من الانتيريور تيث، فقط من الانتيريور تيث. اذا لو كان واحد من بوستيريور تيث مفقود ايضا كان انكسرت هذه القاعدة مشان اعتبرها كلاس 4. كلاس 4 بقاعدتين لازم 2 سنترال انسايزر مفقودات
ايضا الانتيرات اذا اسنان اماميه، اذا قاعد الاسنان الاماميه ماكو، والبين سنين الكبار الاماميات اللي هن بالوسط اللي يسمون سنترال انسازر مفقودات ايضا. فاذا واحد من السنترال انسازات موجودات بنفرض اللفت وبقيته اسنان كلهم ماكو، يعني الانتيريور ما تطبق عليها القاعده، يعني يطبق على قاعده الفراغ بين سنين، فالسنترال انسازر هنا موجود وهنا سن، فالفراغ هذا بين سنين، وهكذا. هاي الفكره لازم الشرطه يتحقق ولا ما يعتبر كلاس 4. هسه هاي كيسات، الكيس الاول، الكيس الثاني، الكيس الثالث، الرابع والخامس والسادس. خلينا نشوف هذا الكيس شنو تشخيصه، شو يعتبر نمط من الكلاسات؟ هو كلاس 1. ليش؟ لان عندي فري اند اكستنشن، يعني فراغ مطلق، ماكو اي سن بالطريق من جهتين، الشرط مالته من جهتين. اما هذا الكيس يعتبر يا كلاس 2، ليش؟ لان عندي فري اند اكستنشن، فراغ، ماكو اي سن بالطريق من جهه واحده، مو من جهتين، من جهه واحده. هسه اذا عندي فراغ بين سنين يعتبر يا كلاس 3. ليش كلاس 3؟ لان قاعده كلاس 3 هي تقول عندي سبيس بين سنين، هو كلاس 3. اما الكلاس 4 او شنو قاعده ما تقلنا قاعدتين، شنو نتذكروا؟ خلينا نتذكر قاعدتين. اهم قاعده من التو سنترال انسازر ماكو، ويكون حكرا شرطا فقط من الانتير تيث، فقط الاسنان الاماميه اللي هن الكناين واللاترال والسنترال ما تو سايد. واضح؟ بس يروح سن اخر اضافي تنكسر هاي القاعده، او موجود واحد من السنترال انسايزر. احنا مو المفروض شرط يكون تو سنترال انسايزر مفقودات، فلو واحد من عندهم موجود بتنكسر هاي القاعده، فبيعتبر كلاس 4. لازم اثنينات. في هاي الحاله، في هاي الكيس شو يعتبر يا كلاس 3. ليش؟ لان عندي فراغ بين سنين. هذا تشخيص كلاس 3 لان فراغ بين سنين. هسه امثله هوايه عندنا هنا، بس نوع الكلاس وحسب الاسبقيه. عندنا اسبقيات كلاس 1 قبل كلاس 2، كلاس 2 قبل كلاس 4، كلاس يعني كلاس 2 قبل كلاس 3، كلاس 3 قبل كلاس 4. زين اكثر عرفنا ان شاء الله. احنا كلاس هذا يا نوع كلاس 1. ليش؟ لان عندي فراغ، يعني في عندك سيشن بوث سايد. هذا كلاس شنو يا نوع؟ كلاس 2. هذا يا كلاس 3 للفراغ بين سنين. هذا يا كلاس 4 اللي عند الشرطه متحققات انتير تيث وتو سنترال انسازر. هذا شنو؟ كناين. هسه انت هذا شنو؟ هذا يا نمط من الكلاسات. هذا يتحقق به شرط. عندي كلاس، هذا كلاس 1 صح؟ لان فري عندك ستيشن من جهتين، وهذا فراغ من كلاس 3. نقدر نقول كلاس 3، نقدر نقول كلاس 1، بس انه النقطة الأفضلية كلاس 1. عرفنا هاي متفقين عليه. هسه بهاي من النقطة الأفضلية ما يحتاج. احنا شو عندنا هنا؟ عندنا قاعدة مهمة جدا، الثيرد مولر. هذا مكان الثيرد مولر اللي هو السن الأخير، سن العقل نسميه. هذا مكان مال الثيرد مولر. إذا الثيرد مولر ما موجود فأنا أهمه وما أخليه له أي وجود، ما أخليه ضمن القاعدة أبد نهائيا، ولا أعين له أي أهمية. فما اعتبره كشما. يعني من آخر سن هو السكند، وهاي ماكو عندي أبد سن ثيرد. بس إذا موجود لا أحسب له وجود. واضح؟ هنا شنو عندنا في اكستنشن من ون سايد كلاس 2، عندي هذا فراغ بين سنين كلاس 3، فعندنا بقية كلاس 2. هنا نعتبر يا كلاس 3. يعني هذا كلاس 3 وهذا كلاس 3، فيعتبر لك. فهذا يعتبر كلاس. اختار واحد من عندي يعتبر كلاس، واحد من عندي يعتبر كلاس. هذا هو كلاس 3 او هذا شنو يعتبر يا كلاس 1. ليش؟ لان بين ستيشن بوث سايد فيعتبر كلاس 1. وعندي هذا المفروض يعني هو الأمة يكون كلاس 3 او كلاس 1.
بس ليش اخذت كلاس 1؟ لان افضليه كلاس 1. هسه هذا بعدكم جاوب. هسه هذا شنو؟ هذا يعتبر يا كلاس 2. ليش؟ لان في عندك اكستنشن من ون سايد وهو بقيه على كلاس 3 اللي هو هذا هنا سبيس بين سنين وهذا سبيس بين سنين. عندي شغله ثانيه، اي فراغ في قاعده اخرى ولو على طريقه دوخه، بس عندي قاعده اخرى مهمه بانه اي فراغ ما عدا الفراغ مال الكلاس. وانا عندي هنا هذا اخذت الفراغ هذا الكلاس قلت هو فراغ في اند اكستنشن الون سايد بجهه واحده فيعتبر كلاس 2. وهذا الفراغ مال كلاس 2 اللغه بعد ما يدخل. هاي قلت لك كلاس 2 هذا الكيس. هسه هذول الفراغات عيفي شيء ماكو ما غير، لا الحين فد تسميه اخرى. فاقول كلاس 2 موديفيكيشن. كم فراغ عندي؟ كم مود؟ عندي هنا فراغ بين سنين هذا واحد، وهذا فراغ بين سنين هذا اثنين، فكم مود عندي؟ اثنين. هذا مود واحد هذا مود واحد، فعندي مودين. اذا كلاس 2 مود 2. هسه هذا الكيس يعتبر كلاس 1 مود 2. مود هنا واحد وهنا مود واحد. هذا يا كلاس 1 مود شنو؟ مود شنو؟ 1. هذا يا كلاس 2 مود 1. هذا يا كلاس 3 وهذا هو الكلاس 3 وهذا يعتبر مود 1. واضح؟ هسه هذا الشيء يعتبر يا كلاس 1 مود يا قد موده؟ 1 2 3 مود 3. هذا يا كلاس 2 عندي فري اند اكستنشن فراغ واسع ماكو اي اسم بالطريق جهه البوستيريور من جهه واحده يعتبر كلاس 2. وعندي هنا فراغات اخرى غير فراغ الكلاس، غير فراغ الكلاس عندنا 1 2 3. شنو هذا يعتبر؟ كلاس 2 مود عفوا كلاس 2 مود 1 2 3 يعني مود 3. هسه هذا الحالة شو يعتبر يا كلاس؟ بعد باخذ عين من الاعتبار ان الثيرد بلور مفقود. هذا الثيرد بلور ما دام مفقود انا ما له اي اهمية. ما دام مفقود اذا ما اعطيه اي اهمية ولا عين له اي وجود، كانما هذا اخر سن. بس اذا موجود لا اخذ له، اخذ له يعني اعتبره سن موجود واخذ عنوان من الكلاس. هسه عندي هنا يعتبر هذا يا كلاس شنو؟ كلاس 3. ليش؟ لان هذا فراغ بين سنين. زين هنا هذا العفو مو سنترال، انا عندي هنا سنترال مفقودات اثنيناتهم وانتيريور تيث، فاقدر اقول كلاس 4. ليش ما قلت كلاس 4؟ لان قانون الاسبقيه خمسنا الاسبقيه المن كلاس 3 على كلاس 4، فكلاس 3 يقدم على كلاس 4. إذا قارنا بين كلاس 3 وكلاس 4 من الطرفين كلاس 3. إذا قارنا بين كلاس 2 وكلاس 3 من الطرفين كلاس 2 وهكذا. هسه يعتبر كلاس 3 مود 1 2 3. بالمود ناخذ بالنسبة للكلاسات ناخذ نظام أكثر بوستيريور. بالنسبة لي نعطيكم شوية توضيح أكثر عنه شوية نقدم بالشريح. هذا يعتبر يا كلاس عندي فراغ فري اند اكستنشن بوث سايد. شنو يعني؟ كلاس 1. هذا يا كلاس 2. ليش؟ لان فراغ فري اند اكستنشن من ون سايد. شوفوا انا هسه الان الثيرد بلور موجود فما اخذ عينته، اذا ما موجوده بايضا ما الا اذا بالسؤال نعتبره هو مهم. انا اذا اسوي له ريبليسمنت اسوي له استبدال، فانا اذا مفقود اعتبره جزء مفقود في اند اكستنشن مكان. هسه اول نعطيكم توضيحات شوي. هذا التايب 3. ليش تايب 3 او كلاس 3؟ ليش يعتبر كلاس 3؟ عندي فراغ بين سنين. هذا يعتبر شنو يا كلاس 4. ليش؟ خطأ مو كلاس 4 وقعت بالمشكلة. هنا عندي قاعدة بكلاس 4 عندي قاعدتين اهم شيء.
تقول بانه شو نازل من الانتيريور تيث، وهنا عندي سن من البوستيريور تيث اللي هو ابر فور الفيرست بريمولار مفقود، لاحظون هذا ابر 5 سكند بريمولار، فيرست بريمولار مفقود. مفقود يعني شنو؟ واحد من البوستيريور تيث مفقود، يعني لغة القاعدة، شطبة القاعدة نعتبر كلاس 4 لان دي قاعدتين، تو سنترال انسازر متحققة، بس الشرط الثاني بينه فقط من الانتيريور تيث ما متحققة، فلين لغت تعتبر هذا كلاس 3. ليش؟ لان سبيس فراغ بين سنين، هذا يعتبر كلاس 3 لان فراغ بس. شوف هذا الثيرد مولر هنا سوالي شغل، هذا الثيرد مولر ليش؟ من صار موجود؟ لو هذا في النفط ما اخذ اهميه، اذا في النفط هو موجود ما اخذ اهميه، شنو اعتبرته؟ يا كلاس اعتبرته كلاس 2 لان عندي فراغ كامل، هذا في النفط ما موجود فراغ كامل، بس لكونه موجود فيعير له اهميه اخضعه. نظام الكلاسات، وهذا سن وهذا سن، ففراغ بين سنين يعتبر كلاس 3. هناك ثيرد مفقود فما عير له اهميه للكلاس. فلنفرض إذا قال لي بالسؤال اعتبر الثيرد مولر مهم وخضع نظام الكلاسات، شو نقول هنا؟ عندي فراغ نهائي ماكو اي سن طريقه، يعتبر هذا فراغ من جهه واحده، هنا اكو سن فماكو فراغ، وهذا الفراغ من جهه واحده يعتبر كلاس 2، وهذا يعتبر كلاس 3. زين يا هو النقطه الافضليه لو في حاطه هاي شو وقت في حال بين الثيرد مولر ريبليست نستبدله نسويها بارشل دينجر، طبعا هو هاي كلش نادره بس يعني فلناخذ قال انا ما دخل السؤال ايش قلنا نحن نفكر ونجاوب. اذا قلنا السؤال هذا نسوي ريبليسمنت، انا اعتبره هو مكان اذا موجود عندي فراغ سبيس، فعندي هنا فراغ وماكو اي سن بطريقه، فاذا الفراغ من جهه واحد شو يعتبر؟ كلاس 2 مود 1. طبعا في حالة هذا فقط في حالة نتذكر في حالة قلنا ثيرد مولر نسوي ريبليسمنت نستبدله نسوي له بارشل دينجر. نعم يا كلاس هذا كلاس 2. ليش كلاس 2؟ لان عندي فراغ واسع ماكو اي سن طريقه من جهه واحده، كلاس 2. مود 1 ليش؟ لان عندي فراغ غير الكلاس، هذا فراغ واحد بين سنين غير الكلاس، مود 1. طبعا هاي مود 1 هذا بس بعد يكون بس انت تجاوب. انا حتى لكم هذا شنو هذا كيس يا كلاس 3، هذا الكيس يا كلاس 1، هذا الكيس يا كلاس يا كلاس 2. مود شنو؟ مود 1. هذا يا كلاس 1 مود 1. هذا يا كلاس 3 مود 1. هذا يا كلاس 3 فقط. هذا يا كلاس 3. ليش مو كلاس 4؟ لان عندي واحد من بوستيريور تيث مفقود، فكسرت القاعده مال كلاس 4 بانه فقط من الانتيريور تيث والسنه الاماميه. لو هناك وهذا السن هنا موجود هنا كان اعتبرنا كلاس 4. هذا شنو؟ كلاس. يلا هسه هذا الكيس شنو هو؟ كلاس 1. شنو اهم قاعده بكلاس 1؟ تكون بايلاترال ادنتشلس اريا، يعني من جهتين ماكو اسنان، هذا كلاس 1. هذا يعتبر يا كلاس 2. ليش؟ لان عندي فراغ واسع من جهه واحده فقط، يعني يونيلاترال. اسناد موضح لك بالسهم الاحمر بانه هذا مكان ثيرد مولر، بس لكونه موجود فانا ما اعير له اي اهميه في نظام الكلاسات لكونه موجود. هسه الان هنا عندي فراغ بين سنين، شو يعتبر هذا كلاس 3، هذا يا كلاس 4. ليش؟ لان عندي اسنان اماميه انتيريور تيث شرطين متحققات. شنو هذا ياسين؟ هذا الكناي، الكناي، فلان شنو اللاترال والسنترال موجودات، يعني عندي هنا انتيريور تيث متحققه، والشوط الثاني هو تو سنترال انسايزر هم متحققات، اسنان اماميات كلش.
تو سنترال انسايزر قواطع اثنين هم مفقودات. اذا شو قيمة حقها؟ اذا هو كلاس 4. هذا يا كلاس هذا سؤال دينيس شنو هذا يا كلاس؟ خلينا نوضح. هنا عندي فراغ في اند اكستنشن نهاية ماكو اسم بطريقة من جهتين. اعتبر يا كلاس 1. اعتبر كلاس 1 يا كلاس. هذا سؤال يا كلاس. هذا كلاس 2. هذا يا كلاس 3. هذا يا كلاس 4. سؤال هنا هذا الثلاث موديل. هذا الثلاث موجود في النفخ الخاصة موجود هم ولا أي شيء. حتى إذا صح موجود بس إذا مو موجود هم ما يدخل. واضح؟ انكب هذا يا كلاس 4. احنا متفقين على بينما انتياتير تو سنترال انسازر موجودات. هذا شنو هذا الابر 4 اللي هو الفيرست بريمولار. اذا الكناين وكل الانتياتيس مفقودات. قاعدة تقول لازم الانتياتيس فقط من الانتياتيس مو كل الانتياتيس مفقودات. اذا ضمن القاعدة. القاعدة الثانية تقول تو سنترال انسازر مفقودات وهم ايضا تو سنترال انسازر مفقودات. هو اذا كلاس 4. هذا من نفس الصورة. هسه في حالة قلنا شلنا ذن السنين اثنيناتهم شلناهم. يتبع يا كلاس. هاي حالة ثلاث حالة يا كلاس. هذا كلاس 3 مو كلاس 4 بعد لأن حسب نظام الأفضلية. هذا كلاس عفوا بالأحرى كلاس 2 مو كلاس 2 حسب نظام الأفضلية. نظام الأفضلية شو يقول؟ كلاس 2 قبل كلاس 4. إذا شو نقول؟ هذا كلاس 2 مود 1 كلاس 2. هذا يا كلاس نشوف فراغ بين سنين و إذا إما كلاس 4 أو كلاس 3. فين من الأفضلية؟ كلاس 3. إذا نقول كلاس 3 مود 1. ملاحظ ثانية منو الثلاث موديل موجودات أنا أصلا ما عليه إلا في حالتها شنو؟ يقول لك الثلاث موديل missing and not be replaced if is not considered in that classification. إلا في حالة نقول لنا نوت. بس شال كلمة نوت فأنا أخلي له أهمية. إذا هو موجود فأعتبر أنا عندي فراغ مفقود. بس إذا موجودة النوت فما أعتبر له أي أهمية. بس إذا موجودة أعتبر هذا مكان فراغ. إذا كان مكان فراغ من جهتين أعتبره كلاس 1. واضح؟ بس يكون النوت قلنا بدل ما عليه أهمية ما يدخل. وعندي هنا هذا إما كلاس 3 أو كلاس 4. من نظام الأفضلية كلاس 3 مود 1. فهو يعتبر يا هذا شو يقول لك we do not usually replace the mother on the process. هذا شنو هنا الحالة؟ طبعا ما ندري. هنا عندي فراغ وهنا عندي فراغ من جهتين. بس شنو هذا يسميه؟ هذا كلاس 3 مود 1. هذا شنو هذا الكيس؟ يا كلاس وهم نعطيك ملاحظة. إذا أقول لك بالسؤال السكند مولار is missing and not be replaced هم أيضا نلح قديما بالثيرد. يعتبر حالة الثيرد. إذا قلنا السكند أيضا هم لكن السكند مولر هم أيضا لأن هذا مكان الفيرست مولر هذا مكان السكند. إذا قلنا السكند مولر أيضا ما إلا أهمية. طبعا شو وقت هاي في حالة من هو السكند مولر ما إلا أهمية. درس عن البنية للأطفال حتى هالأسطام مال بالأطفال وبال يعني بالكبار أيضا حسب السؤال شو يجينا. إذا هو السؤال يقول لنا السكن والثيرد مع أخذ أي أهمية فأنا بعد ما أعرف. بس إذا قلنا بس الثيرد. أما إذا قلنا لا
كلهن عندهم اهميه، فانا المفروض غصبا ما علي اخضعها لنظام الكلاسات. فاذا هذا مو موجود السكند ومو موجود الثيرد فاعتبر هذا فراغ كامل ماكو اي طريقه بعتبره كلاس 2. بس كونه ما قال لي نوت فاذا ما عنده اهميه هذا. بعتبر يا كلاس هذا كلاس 3 مود 1 ونعتبر يا كلاس فراغ كلاس 3 مود 2 فراغ كلاس 3 مود 2 يكون هذا اصلا هو هذا كلاس 3 مود 1. ليش كلاس 3 مود 1؟ اول شيء ليش ما قلنا كلاس 4؟ لكونه هو كلاس 3 له افضليه على كلاس 4. كلاس 3 له افضليه على كلاس 4. فهذا اما هذا مش مكاننا، المكان الثاني يقول لك في وين ما تسوي ستير مولار نقول احنا لا هو قلنا نوت ريبليس فانا ما اخضع نظام الكلاسات. اذا قلنا ريبليس اذا قلنا مو نوت ريبليس قلنا ريبليس مش هذا النوت. فانا شو اسوي انا بهاي الحاله؟ بهاي الحاله اعتبر هذا فراغ من جهتين فري اند اكستنشن من جهتين يعني كلاس 1 يا مود 1 2 مودين مود 2 هذا مود 1 مود 2 بس. لكن نوت لا اشيلها ولكن ما اشيلها واعتبر كلاس 3 بهاي الحاله يكون قلنا نوت اعتبر كلاس 3 مود 1. هاي الحاله شو يعتبر يا كلاس؟ كلاس 2 مود 1. ليش مود 1؟ ليش كلاس 2؟ لان عندنا فري اندكسيشن من ون سايد ومود 1 ليش؟ الفراغ بين سنين فيعتبر مود 1. هذا الثيرد مولر ما له اهميه. هذا شنو هذا؟ يا كلاس يا موديفيكيشن. هذا كلاس 1 مود 1 2 فكلاس 1 هذا كله كلاس 1. طبعا مو قلت كلاس بالمكان قلت من عنده كلاس هالشوي مجري عن اسهم هذا كله بعد ما يدخل هذا كله كلاس 1. بعد عندي شنو فراغات غيرها شنو فراغات غير هذا هو هذا الفراغ وهذا الفراغ باعتبر هذا فراغين غير الكلاس 1 2 مود 2 كلاس 1 مود 2 كلاس 1 مود. هذا يعتبر فوق يا كلاس 4 واضح كلاس 4 لان كل انتيرتيف مفقودات شرطين متحققات انتيرتيف تو سترون انسايزر كلاس 4. هذا كلاس 3 اللي كونه عندهم اما كلاس 4 او كلاس 3. طبعا شوف هذه جلكسين يعني هذا كلاس 4 هذا هنا هذا كلاس 4 او كلاس 3 بس انا هاي الحاله قارنت بين كلاس 3 وكلاس 4 فقال لك لا مو كلاس 4 هذا لكون نظام الافضليه شو يقول كلاس 3 قبل كلاس 4 واضح. هو كلاس 3 مود 1 هذا هو كلاس 3 وهذا مود 1 فراغ واحد غير الكلاس هذا. يلا هسه هذا شنو هذا؟ كلاس 3 ليش؟ يكون سبيس فراغ بين سنين كلاس 3. هسه اسئله يلا هسه هذا شنو هذا؟ اسئله سؤال جاوب. احسب لل 5 1 2 3 4 5 جواب كلاس 4 هذا كناين شرطين متحققات من تجاوبون شو تقولون؟ الشرطين تعدون شرطين. يلا السلام هذا شنو؟ كلاس 2 نعرف فري اند اكستنشن من ون سايد يونيلاترال هذا يا كلاس 1 then free and extension one side هذا كلاس كلاس 2 ليش؟ لأن free and extension on one side زين يا مود 1 هذا السبب شنو؟ مود 1 يقول لك not replace the third model لأن الثيرد موديل ما حطها ضمن نظام الكلاسات لكن not replace. أما إذا قال لي replace شال النوت شال يصير العملية الآن يعني إجا السؤال هسه الآن شال النوت وقال لكم جاوب شو تقولون وصلت الآن؟ يا كلاس 1 يكون هذا free and extension هنا و free and extension هنا فيكون free and extension in both sides
هنا وهنا مكان 3 مرات هذا المكان يعتبر هذا كلاس 1 مود 1 بس يكون عندنا النوت وهي الأغلبية الأحيان فيعتبر يا كلاس 2 مود 1 هذا يا كلاس شوفوا لي كلاس 1 باعتبار في عندي ستيشن بوث سايد عندك مود 2 هذا يا كلاس خلينا نشوف قاطع سن مفتوح طبعا يعني هذا فراغ زين هذا عندي فري عندك ستيشن 1 سايد وهذا مكان ثيرمونال انا اصلا القيه باعتبار شنو؟ كلاس 2 مود 1 هذا الفراغ هذا شنو فراغ هذا مكان ثيرمونال ما دخل فيه اصلا سكن طبعا سكن هو اصلا هنا في الحاله ما اتوقع يستبدل السكن فعموما وهذا فراغ عندي بين سنين يعتبر كلاس 3 صح؟ وهذا المكان هذا هنا بدي اقول لك السكن شوف سنة كلاس 3 خلنا هذا كلاس 3 هذا مكان السكن بس شوف هو اصلا الزور مالته تنتهي هنا يعني ما ضاو عنده اصلا ميسنج جينيتال يعني عنده وراثيا مفقود الثياب فصاير السكن مكان الثياب فهم اللغي يعني اللغه السكن صار حاله الثياب وما الحاله حسب هو شو يقول لك طبعا السؤال يعني ما دخل اغلبيه الشغلات مو عملي مثل هاي يعني تجي هسه ما تجينا هيك تجينا شنو تجينا ورقه قلم تقول لك هو نوت ريبليس او ريبليس بس يلا هاي ام سي كيو معدة بسيطة وحلوة يلا شنو الجواب؟ شنو نوع الكلاس والمود؟ عندي فراغ بين سنين وفراغ بين سنين وهذا فراغ بالانتيريار امامي هذا كلاين وهذا كلاين ممكن نقول كلاس 4 ممكن نقول كلاس 3 ملاحظة كلاس 4 بمودات سؤال كلاس 4 بمودات لا دير بالكم كلاس 4 قبل ما يمودات ليش؟ فلنفرض هذا نقول كلاس 4 مود 2 يصير نقول كلاس 4 هذا مود 2 لا لان نظام الافضليه او الاسبقيه يرفض بالنا ويقول كلاس 4 مو قبل كلاس 3 كلاس 3 الاسبقيه يعتبر هذا كلاس 3 مود 2 فبس اني اشوف بالحل مالتي اشوف كاتب كلاس 4 مود اي رقم فهذا هو عباره عن خطا حلي عباره عن كلاس 3 مود نفس الرقم هو عباره عن كلاس 3 مود نفس الرقم اللي انا قلته فنفرض هذا يعني كان السؤال هذا مالته حليت انا كلاس 4 مود 2 هذا فراغ مود 2 بس شنو الجواب الصحيح المفروض يكون كلاس 3 مود 2 مو كلاس 4 مود 2 يعني بالضبط بس القى انا باجابتي يعني من باب على مود تسهيل الاجابه ومن اجاوب انا ناسي ومرتب يكون خطا كاتب كلاس 4 مود 2 بس ابغى كلاس 4 مود 2 اعكسها اقول كلاس 3 مود 2 يكون جوابي صحيح اذا كان المودات مالتي هذه صحيح هذا الجواب مالته شنو هو؟ كلاس 3 مود 2 هو من الاثنين هذا كلاس 3 مود 2 هذا شنو الجواب مالته؟ فراغ قدام هذا الكناينات يعني بالانتيريار وتو سنترال والانساسر شنو هذا؟ مقاعد تيبان من كلاس 4 هذا شنو هذا؟ يا كلاس هاي فيرست بريمولار هاي سكند بريمولار عندي هنا المدارات كل موجود هنا وعندي هذا الستان كلها موجودات هذا فري اكستنشن من جهتي يعني شنو معناته؟ كلاس 1 هذا شنو هذا يا كلاس؟ بعد ما اساعد بس يقول لك ستيت مولار نوت ريبليس بس ستيت مولار هسه شنو يا كلاس 2 مود 1 ليش؟ لان هذا فري ستيشن من جهه واحده وهذا سبيس اخر غير كلاس يب هذا شنو؟ هذا عبارة عن كلاس 1 مود 1 ليش؟ لأن فراغ في اكستنشن بوث سايد و
عندي سبيس اخر غير الكلاس. شنو هو هذا؟ هو مود 1 كلاس 1. هذا لازم ملاحظة الثيرد موديل not going to be replaced. سؤال هذا ياسن، هذا الفيرست موديل. يلا جاوب. 1 2 3 4 5. جواب شنو هو؟ سكند مفقود. سكند مفقود، فاذا عندي هنا فراغ صار، سكند مفقود. وقلت بس الثيرد اني ما عليه همي، فالسكند هنا مفقود، فاعتبر هنا عندي فراغ من جا واحد. اذا عندي فريند اكستنشن من جا واحد، فاعتبر كلاس 2. كم موديفيكيشن عندي؟ 1 2، فمود 2 في كلاس 2 مود 2. بس ملاحظة هذا الأخضر عبارة عن مكان المودات. شو مود عندي؟ مود 1 هذا مود 2. مود هو فراغ، لو مثلا تكون من 10 سنين بس هو فراغ بين سنين، هو مود. هسه إذا هذا الشيء يعتبر كلاس يا مود. حلو. الجواب هو كلاس 3 مود 3. هذا الأحمر هو الكلاس، والثاني من المودات. فلنفرض عشان هذا السن موجود. هسه الآن أقدر أقول هذا هو الكلاس 3، وأقدر أقول هذا هو الكلاس 3، وأقول بالعكس. يعني أقول مثلا هذا هو كلاس 3 وذنين المودات 1 2 3، وأقدر أقول هذا هو كلاس 3 وذنين المودات 1 2 3، لأن نفس المستوى. لو كان هذا السن مفقود، فهاي الجزء يكون مور posteriorly، اكثر باتجاه الخلف من هذا الجزء. فعندي قاعده تقول يا هو الاكثر posteriorly اقدمه بالكلاس. يعني هسه الان عندي هذا الفراغ يكون اكثر posteriorly، نفرض هذا السن مارك، هذا السن فنفرض مارك، يكون هذا الفراغ اكثر posteriorly، فيكون غصبا ما عليه لازم هذا الجزء هو الكلاس. هذا هو الكلاس وذني هن المودات. بعد لو قلت هذا هو الكلاس وذني هن المودات، فيكون جوابي خطأ. ما في حد. هذا السن مفقود. يلا هذا شنو؟ ما يحتاج. Range extension on both sides and two modifications. Rule, very important rule. The third model not to be replaced that ولكن هنا عنده شنو عنده؟ اصلا هو اصلا موجود واصلا ما عنده اهميه، فعندي بوث. هو هذا شنو هذا الحاله؟ يلا القاعده تقول كلاس 4. ليش؟ لان انا بهاي الحاله شوف انت حق البيشنت للسكند عنده اخر سن. نعم للسكند اخر سن. انت بعد ما عنده رجل ما عنده اي رجل. من السكند اخر سن صار السكند حاله الثيرد، فعادة ما يسوي ريبليس، ما يسوي دينشر، فيقول لك السكند والثيرد نوت بي ريبليس. هذا شنو؟ يقول لك بس الثيرد نوت ريبليس، بس الثيرد، فقط الثيرد، فقط الثيرد. ركز لا تختار. كلاس 2. ليش كلاس 2؟ يعني فين ستيشن هذا. هسه بعد هذا كويز، هذا كويز شو حسوون سووا؟ كل واحد طلع ورقه وقلم، كل واحد طلع ورقه وقلم ودي يجاوب. هذا القلم يكتب السؤال رقم 1 وشنو جوابه. هسه مثلا هذا كويستشن رقم 1، هذا كويستشن رقم 1 تقول 1 جرون خاط على بداية هذا. عاون شوفون اجاباتكم صحيح، هل افتهمتوا المحاضرة او لا؟ واضح؟ والواحد مفاهم المحاضرة يكتب بالتعليقات، يقدر يعني يسأل سؤال. هسه
هذا يا كلاس يا مود، بعد ماكو يقول من الكلاس والمود والسعر. فانا احلكم السؤال الاول والبقيه كلها عليكم. يعني هسه انا شو اجاوب؟ هات جاوب النموذج بعض. اول شو اقول؟ عندي هنا عندي نمطين، لو هذا لو هذا، لو كلاس 2 لو كلاس 3. اما افضل لي كلاس 2، فاقول الجواب الرسمي شو اقول؟ هذا كلاس 2 لكونه عندي فري اند اكستنشن ان وان سايد، يعني بين قوسين يونيلاترال. هذا الجزء الاول من الجواب. اند هاف شنو يحوي؟ على مود واحد. يعني شنو نقول؟ كلاس 2 مود 1. ليش مود 1؟ لان هو اني سبيس، يعني اني سبيس غير الكلاس، اي سبيس غير الكلاس غير مود. راح نسوي عندنا مود 1. هسه شوف هذا شنو هذا؟ بعد تجاوب، بعد ملاحظات تقروها، لازم تقروها الملاحظات. دير بالكم هذا شوي بتخطيئك وتركزون. يلا هاي مساعدكم بيه. هاي بريمولار ترى مو المولارات، بريمولار وقاطعين صولي هنا اكو اسنان بعد. يلا عامل تخبرون. بس الثيرمولار نوت البلس. 5 نعبر 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1. ركزوا بي. ياخذ الإجابة الصحيحة يختاروا اختيارهم. 1 2 3 4 5. ياخذ الإجابة الصحيحة يختاروا 1 2 3 4 5. هذا آخر واحد في الجواب. شوف 5. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هاي الإجابات الصحيحة. جاوب السؤال الأول، جاوب السؤال الثاني، جاوب السؤال الثالث، وهكذا وهكذا. هاي الإجابات الصحيحة. شكرا جزيلا. كان معكم أمير فائز.